अस्सलामुअलैकुम सामीन, सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। इस वक्त हम मगरबी यूपी के ज़िला शामली के कस्बा कैरान की जामा मस्जिद में ज़ेर तालीम 3 तलबा की तिलावत पेश कर रहे हैं, जिनके नाम है मोहम्मद शरीयत, अबूज़र और मिफ्ताहुर रहमान। इसके लिए हम वहीं के उस्ताद मौलाना मुनशाद साहब के निहायत शुक्रगुजार हैं। अस्हाबुल हिज्रिल मुरसलीन व आतैनाहुम आयातिना फकानू अन्हा मुअरिदीन وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين ما شاء الله ما شاء الله فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم ما شاء الله ما شاء الله لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال ضلال
وحيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم صدق الله